سلوى يا معودة. سارة، مروة، الو. هلا حبيبتي، انت وين؟ لا لا لا، انا حاليا مشغول وعندي شغل. يلا من اخلص اخابرك. ماشي ماشي. طيبة مو بالتاجر ولا بنت الناس الزناقين. طيبة ما تكذب، انت ظلي دوري مشاكل. ألف مرة قلت لك لا تتدخلين بيني وبين حبيبتي. بعد ما اريد اشوف وجهك لا هنا ولا بالبيت، افتهمتي لو لا؟ ما تريدين هذا الماعون؟ تحتاجين؟ ليش ما تحكين وياي؟ المفروض اني ازعل من عندك مو انتي. رايحة تحكين اسراري ما اكثر وحدة تكرهني. كمل العشاء.